يا جماعة هلا انا وعماد بدنا نتبارى تحدي 3 جولات من الجول للجول، مين بده يطحن الثاني اكثر. Round 1، يلا اكشن. الجولة الأولى، الله أكبر. هلا مبروك. الجولة الثانية. يلا ready، يلا اكشن. عماد بيجيو، يلا. هلا 2-0، 2-0، الجولة الحاسمة. يعني انت الدب ولا شو صار؟ شلون هيك؟ أنا مو دب، هو طار. هلا يا بيعدل يا Last one. بيعدل يا بيخسر. Last one wins. عماد sprint. Ready? Action! What is this? Go! جول. شو هالطرز؟ Okay. يلا نعمة نيكولا، دوركن.